خليفة بدر من المطربين المميزين الذين قدموا الأغنية المطورة. المطرب الفنان خليفة بدر من أوائل المطربين المميزين الذين ظهروا وشاركوا في تقديم الأغنية الكويتية المطورة في فترة الستينيات والسبعينيات من خلال أعماله الغنائية العاطفية والوطنية والرياضية التي تركت بصمة في مسيرة الأغنية الكويتية الحديثة بتعاونه مع كبار الملحنين وشعراء الأغنية. يحب الزين اللي يحب الزين يشيله وسط العين يشيله وسط العين اللي يحب الزين اللي يحب الزين يشيله وسط العين يشيله وسط العين هذا الهوى يا صاح ما فيه بين وبين هذا الهوى يا صاح ما فيه بين وبين ما فيه بين وبين ما فيه في الخطوة الأولى الجادة في مسيرته الفنية كان لابن عمه الفنان خليفة سالم اللنقاوي دور في أن يكون عضو في فرقة مسرح الخليج العربي الذي اصطحبه إلى مقر الفرقة والذي كان وقتها في فترة وجود الفنان الراحل المخرج صقر الرشود والفنان منصور المنصور وآخرين مثل سليمان الخليفي ومحبوب العبد الله يقودون مسيرة الفرقة وتم الترحيب به عضوا في الفرقة في عام 1965 واستمر فيها لمدة سنتين وقد أسندت له مهمة من صميم هوايته وهي الغناء حيث كان يؤدي بعض الأغاني الشعبية والعزف على آلة العود وأثناء فترة الاستراحة في المسرحيات التي كانت تقدمها فرقة مسرح الخليج العربي آنذاك منها صفقة مع الشياطين عند شهادة الله يا الدنيا كما كان يشارك في حفلات السمر التي كانت تشارك فيها الفرقة في المناسبات الاجتماعية والوطنية حيث كان يغني الأغاني الفلكلورية الكويتية والخليجية والعربية مثل أغاني عبد الحليم حافظ ومحرم فؤاد وغيرهما. في عام 1964 اتصل به الفنان الملحن الراحل عبد الرحمن البعيجان وبالفنان المطرب مصطفى أحمد وقال لهما أن لدي لحنين جاهزين فاختار الفنان خليفة بدر أغنية بعنوان أنا ملكني الهوى من كلمات الشاعر الراحل عبد المحسن الرفاعي وقد كان أجره آنذاك 10 دنانير. ملكني الهوى ملكني الهوى بحكم الحبيب وطال النوى وطال النوى وزاد اللهيب ملكني الهوى ملكني الهوى بحكم الحبيب وطال النوى وطال النوى وزاد اللهيب ملكني ملكني الهوى ملكني ملكني الهوى ما
كاد يسمع به صناع الأغنية من ملحنين وشعراء الأغنية التي غناها أنا ملكني الهوى، حتى أقبلوا عليه يعرضون أعمالهم الجديدة. فكانت أغنية شفت الحلوة صدفة، وهي من ألحان محمد التتان، ثم أغنية يا ناس ما أشوف الحبايب يمرون للشاعر علي الربعي وألحان أحمد البابطين، ومن ثم أغنية بعنوان يا نور عيني أنا، وهي من كلمات الشاعر الراحل بدر الجاسر وألحان الفنان يوسف المهنا، وكذلك أغنية بعنوان يا ريحة العنبر للشاعر الراحل محمد الفايز، وهي باللغة العربية الفصحى من ألحان الفنان إبراهيم الصولة. في عام 1974 التقى الفنان المطرب خليفة بدر بالملحن إبراهيم الفرحان والشاعر طلال السعيد، حيث غنى لهما أغنية عاطفية بعنوان خل انتلاقى بخلة. وفي عام 1976 غنى الفنان خليفة بدر من ألحان عبد العزيز الحمدان وكلمات مساعد الحديبي أغنية بعنوان عندي حكي وايد. يا طير يلي على يال المسيلة أقرب وغني وشيل الصوت عالي، حلو الشمايل ويا سعد الليلة، أنوار عيدة على الديرة تلالي. الصوت عالي حلو الشمايل ويا سعد الليل. تعاون الفنان خليفة بدر مع الشاعر الغنائي الراحل الشيخ خليفة العبدالله الخليفة الصباح والراحل الملحن عبد الرحمن البعيجان في أكثر من أغنية. ففي عام 1980 غنى لهما أغنية وطنية بعنوان قالوا عنها، وفي عام 1982 أغنية عاطفية بعنوان ردينا. في عام 1986 سجل الفنان خليفة بدر من كلمات الشاعر الغنائي الراحل خليفة العبدالله الخليفة الصباح وألحان عبد الرحمن البعيجان أغنية رياضية في إطار الدعم المعنوي لمنتخب الكويت الذي شارك في نهائيات كأس العالم في أسبانيا، وهي بعنوان رفعت الرايات. وتحرق الخان كل محط راد، دمعات الشوق لعيوني قريبة، دمعات الشوق لعيوني قريبة. وتحرق الخان كل محط راد. كما تغنى خليفة بدر من ألحان الصولة أيضا شايد علينا سهر ودموع من كلمات الشاعر الراحل محمد تنيب، وطول حبيبي من كلمات عبد الرحمن الزيد. هذا الهوى يا صاح ما فيه بين وبين، هذا الهوى يا صاح ما فيه بين وبين، ما فيه بين وبين، ما فيه بين وبين، ما فيه بين وبين، ما فيه.